زيزو يا جماعة، ادي زيزو اللي كان الجمهور بيقول عليه جعان ومطلعين فيه القطط الفاطسة. ادي زيزو هو دلوقتي اللي بيساعد لعيبة الزمالك وبيسلفهم عشان يقدروا يكملوا ايجاراتهم ويقدروا يكملوا فلوس المعيشة بتاعتهم. ادي زيزو هو اللي بيسلف لعيبة الزمالك، عشان حاليا نادي الزمالك بيمر بأزمة جامدة جدا، ان نادي الزمالك ما فيهوش فلوس. حتى بدأ يعتذر من بطولات في ألعاب الصالات زي كرة اليد، اعتذر من بطولة أفريقيا في كرة اليد عشان معهوش فلوس أصلا يودي اللعيبة ولا يصرف مواصلات، معهوش فلوس يقبض. بدأ يطلع شوية فلوس للعيبة الأجانب فقط عشان ما حدش يشتكيه. اللعيبة المصرية مش لاقية تاكل في الزمالك، وبدأت تستلف من لعيبة زمايلها. وطبعا ما زيزو هو اللي كان موجود في الزمالك في الموسم اللي فات، هم دلوقتي مالوا عليه وبيستلفوا منه.